البرنامج برعاية إياكلين، أكثر من مجرد نظافة. قلب قلب صاحبي، البسكلات كلش d'origine فيها مريقله، تمشي على الشعر. هذه زعما d'origine؟ بسكلات d'origine كلش مريقل صاحبي. هو ناقصه صاحبي. هو مش d'origine هذه. شا مش d'origine؟ تعرفها من coussin الا d'origine ولا لا؟ هو d'origine يجي الكرسي مريح، تطلق روحك كيما هذه راه يابسة صاحبي، طابوري. خويا بين شخصيك تقلب فيه هيليكس ولا لامبورغيني ولا شاو. تا وين بسكلات تعرفها من كرسي، باين بلي كرسي تاعها تجي حطبه. اخويا تتبان تاع السوق تاع الحمام، انت مش تاع بشكل لو كان. ها قلب مليح ولا ما نبالكش صاحبي. دوك نعطيك الرسمي لا d'origine ولا لا، تعرفها من تحت. ماهيش d'origine. ناقصه هذه، ناقصه. ال numéro تاع ال sachet ورا. غادي ال numéro تاع ال sachet راه فما محفور، ماكش تشوفو. شفت كيفاه؟ malgré يبان فما ال numéro بصح ما فيهاش. ما تجيب لك والو هذه على بالك. هذه انا تاخذ رايي بها حديد صاحبي. خويا انت كبا يطيح لي السوق، راني فايق لك هذو القوالب تاع منا ال frein وتبدا تحوس لي على les défauts. شوف parce que راهي تبان بلي مسوديه هنا، هذه la soudure تاع ال soudeur direct. شاو راهي تبان مقطوعة، ناقصه ناقصه قاوي، مش نقية مسخه مش غاسلها، amortisseur راهي يبان مبلوكي. ها بسكلات هذه فيها frein الرود وزوج الرود والسلام عليكم. صاحبي هذه شحال طولك فيها شحال؟ هذه طاوني فيها 2.5 مليون والبيع مازال شوية. 2.5 مليون؟ شوف انت راك كيما خويا، با ما نطيحكش في ال prix وتخسر بزاف، نعطيك فيها 100,000 ودعي لي دعوة الخير. 100,000 ونديك دعوة الخير. 100,000 دعوة شر وما تجيبهاش. هي في الحق d'origine، انا بغيت نكلخ لك. خويا ما نبيعش، ما نبيعش، امشي. انت كاع ما تكلخ لك شو؟ بغيت نشري عليك ب 100,000 ونعاود للسوق ب 4.5 مليون ولا. هي ورا المشكل. اخويا حط لي بسكلاتي الله يحفظك، ما نبيعش صاي روح. شحال تريقني فيها صح؟ شاري انا شاري، شاري عيني حمراء وكاع. سما بغيت توكلخ لي ليه ليه؟ تتبان لك كيما. روح خويا روح، امشي. تما ما تبيعو ما والو. جلوله. oui جلول. l'auto اليوم راني ندخلها للسوق. ياها. وعلى الفراك ما طوانيش فيها. 20,000 ما كاش اللي قال لي شحال ساوموك. عندهم الحق، هذيك طوموبيل. شوفي طوموبيل هي ما فيها ما يصلح. شي راني باغي تعطيني سومه من الدار. ياها. منا كي نروح للسوق نقول لهم عطاوني كذا. هيا روحي يعطيني سومه. نعطيك سومه؟ سومه من راسك روحي. ها نعطيك 150. 150؟ ايوا هاكي طيحي لي بالسوق. يا تلا انا ما نعرف والو في الطوموبيلات. انا بالي بلي ما تعرفيش في الطوموبيلات وكاع، بصح عطيني سومه، سومه مليحة فوق ال 200. لا نعطيك 285 عفرك ما نزيدها لك. 285. ايوا ها شتي يقول لك السوق طاح، ما طاح ما والو. هاكي انت ما تعرفيش كاع في الطوموبيلات زرقاء. شاو انا زرقاء؟ عطيتيني 285. والله ما متعشيه اليوم برجع. وهذا السعر مغري جدا. يجي واحد سماسري بوصرة يجي يقول لي انت نعطيك فيها 50. هي الطوموبيل في الحق دير 50 60. انا بغيت ندي فيها فايده قليله. كيما كان دخلوها للسوق. يلا. السلام عليكم خويا، حنا تاع الفيسبوك انستغرام رانا هنا في السوق باش نقول لكم على الطوموبيلات تاعكم. دقيقة شوف دقيقة، راني نظافة السيارة هي الاولى وبعد نجي نهضر معاك. oui خويا هات الميكروفون هات. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا واش سموك في الطوموبيل؟ هذه عطاوني 290. حرام. هذه première main. هذه quinzième main 15 واحد في التعليمه. الله يبارك يا سيدي. واش فيها المعاود؟ ما فيها والو، فيها voile، فيها الموتور معاود، الرود معاودين، كلش معاود. هي ما فيها والو. mécanicien يجي معاها. ايه. شحال سومة البيع؟ شوف صاحبي هنا ناكلو خبزه قليله. تما انت سماسري؟ حنا نعاودو، انا ماشي سماسري، انا نبيع ونشري. طوموبيل نشريها ب 100 نبيعها 400 490، ندو خبزه قليله. احنا زوا والله، احنا الله يبارك كيما يقول لك. الله يبارك. نرضاو بالشي القليل. ماكش داي خبزه، راك داي كاع المخبزه. الحمد لله هنايا حنا نكسبوا السيارات نعاودوا لهم البيع فم فم. شغل لك فاهم؟ مانيش فاهم، غير انت الوحيد اللي راك فاهم. حنايا نعاونوا اللي ما عندوش كامل نوقفوا معاه، نبيعوا له طوموبيل تاع 100 مليون نبيعوا له ب 500 600 مليون كيش بار خير. هذه نوقفوا معاه ونسلخوه. هذيك هذه يا خويا، هذه خدمتنا والحمد لله. انا الطوموبيل هذه اللي تشوف فيها ما تعبتش عليها كاع. عندي مرة في الدار قلت لها عطيني شو ما عطاتهاني، ودخلتها للسوق وجيت وجهي صحيح هادي، قلت لهم عطاوني 285 290. شحال عطاوك في السوق؟ اي ما عطاوني ما والو. كي ندير انا دروك، كي ندير؟ دخلت الشيري وجيليه سما دوك السوق يطيح. ستاكوي شاريها ب 400 مليون سنتيم. لازم السوق ما يطيحش، ما يطيحش، ما فيهاش. بصح معليش ستابواي خير من الجيلي والشيري، هذوك كراطين لازم يشرو معاهم chargeur ال kit main وال anti-choc. بصح هذه solide، شو la tôle تاعها كي دايرة. ياه، هذه ثاني كرتونة. ما تتمسخرش. سما السبه الوحيدة اللي كنت تاكل عليها. زعما قاعد نطلع لهم في الفيسبوك باللي ما تشروش الشيري راشي من الفوق، ندير لها كيما هكا. سما كون زدت شبرت شوية وجبت زب شيري ولا شيري وجيلي. انا الحمار راه جبت ستيب ب 400 وتموت لي double six. لازمني سبه باه السوق ما يطيح، وهذه بها ب 500. اول مرة تحشالي في حياتي. طفرت فيا دروك، ضربتها على راسي ستيب.